زوجي حبيبي سر سعادتي. هلا هلا ومية هلا هلا بام بيتي. زوجي المحترم، جايتك بموضوع صغنوني. جبت قاصة اشتريتها اليوم، أريدك يومية تعطيني مصرف 5000، 10,000، حتى لو 1000 دينار، بس المهم أجمع حتى أطلع مصرف اليوم. اي مو تدللين، ولو انا ما مقصر وياك، بس تدللين من هاي العين لهاي العين. فدوى راح لعيونك حبيبي. طيب. هات هاي اول 10. دللي. يا الله، شكرا. الله، يجي ويجي راس الشهر وافتح القاصة والقى بيها مبلغ حلو واشتري اللي بنفسي، اشتري المكياج الماركة والملابس اللي احبهن. وشلون صدفة عيد ميلاد صديقتي هالايام، يعني هم زين راح اجيب لها هدية مرتبة. وهسه اجى راس الشهر، خل اروح افتح القاصة. هاي شنو هاي؟ من افتح القاصة؟ سلم عالشهداء اللي معاك.